الحمد لله الذي شرف المساجد وجعلها بيوتا لذكره وفضل منها ثلاثة على سائر الأرض فاختص منها فاختص المسجد الحرام بمكة ومسجد النبوي بالمدينة ومسجد الأقصى ببيت المقدس، والصلاة والسلام على من أوتي بلاغة لم تؤتى لغيره وفساحة لم تجمع في سواه، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، حديثي إليكم اليوم عن موضوع عظيم وعن شأن جليل، عن المسجد الأقصى. أولي القبلتين وثالث المساجد التي تشد إليها الرحال، ومسرى نبينا وسيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، ومبدأ معراجه إلى السماء العليا. أيها الإخوة الكرام، المسجد الأقصى ليس بناء من حجارة فحسب، بل هو تاريخ ممتد من أنفاس النبوة وجهاد الأنبياء ودماء الشهداء ونور الوحي، بل إنه الأرض التي بارك الله فيه لجميع العالمين، كما قال الله سبحانه وتعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. يا من تسمعون كلامي استمعوا جيدا. بني المسجد الأقصى أول مرة في عهد آدم عليه الصلاة والسلام، بعده ب40 سنة بني بناء مسجد الحرام كما جاء في الحديث الصحيح، فجدد بناؤه إبراهيم عليه الصلاة والسلام، وتوالت عليه الأمم والأنبياء حتى إلى أن جاء داوود وسليمان عليهم السلام، فجدداه على أحسن صورة، فجعله الله مركزا للتوحيد وللعبادة في أرض المقدسة. أيها الإخوة، وفيه كان الأنبياء يصلون، ومنه عرج بسيدنا وسيد الأنبياء محمد صلى الله عليه وسلم إلى السماء حين اجتمع فيه جميع الأنبياء خلفه، وصلى بهم إماما ليعلن للعالم أن الرسالات قد انتهت وأن